بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. البنات اللي متبعيني، تنسلم عليكم وبغيت هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم في احسن الظروف والاحوال. وتوحشتكم البنات وغبرت عليكم، سمحوا لي كانت عندي شي ظروف. تيقولوا الغيب حجتو معاه، ياك؟ ايوا شي ظروف وخلاص البنات، الله يجعلها مغفرة الذنوب. هذا ما كان. كانت عيانه ليا الوالدة شوية وكانت مهرسه من ايام الزلزال، ايوا الحمد لله على كل حال، ولات شوية الحمد لله، تدير الترويض، اللهم لك الحمد والشكر. بالنسبة للبنات، جبت لكم هاد جوج قفيطنات نشاركهم معكم. كي دايرين؟ اش تعاودوا؟ ياك لاباس عليكم بعدا؟ ونتمنى ان شاء الله يلقاكم في هذا الفيديو يلقاكم في احسن الظروف والاحوال. وجيت نشارك معكم هاد جوج قفيطنات وباقي ان شاء الله قفيطنات اخرين. المهم شوفوا معايا بعدا هادو، فيهم مخدومين بالصم. انا غادي نوريكم كل واحد على حده. ها نتوما يا البنات، هذا في الاسود، الثوب ديال ال crêpe، crêpe داك مزيان تبارك الله، طرزتو ما تمازال ما حتى شي حاجة، كريب حاجة مزيانه، qualité مزيان. هانتوما البنات، رشيمه، السيدة قالت لك بغات رشيمه فيها الوريضات والوريقات، اختاريت لها هاد الرشمه هادي. ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. مخدومة، راه الخدمة تبارك الله bombée، وخدمه بالتدوار المرمى ومخدومه بالسمساري صفر تبارك الله. مولاتو هانتوما طويلة، اللهم بارك. هانتوما جات في الهباطي هكذا، في الهباطي، وجات في الكمان. نتمنى تعجبكم. هانتوما هذا الظهر، وجات حتى في الكمامة البنات، حتى في الكميمات حتى هما جات سليته. الظهر جات على هذا الشكل هكا في جات في، وفي الكميمات حتى هما جات سليته بحال هكذا. هاد الموديلات البنات تاع السلته راه ما عمرهم تيديموضا، تيبقاو ديما ما تينقرضوش وديما تيبقاو في الموضة، يعني ما تيمشيش الموديل ديالهم. قفطان بلدي اصيل ما تيمشيش الموديل ديالو، تخيط بالسفيفه ولا بالضفيره باش ما عجب مولاتو تخيطو. هانتوما وما تيبقى ديما ما تيديموضاش، ديما تيبقى القفطان بلدي بالسلته، ديما تيبقى في الوجود، ما عمرو تيديموضا. هانتوما البنات شوفوا كيفاش تمشي حاجة وتجي حاجة، ولكن هذا ديما تيبقى البلدي الاصيل عمرو ما تيمشي. هانتوما نتمنى ان شاء الله يعجبكم. ندوزو لهاد ال bon cassé، حتى هو عروسه الله يكمل عليها بخير. ال bon cassé بالصم بيضة البنات، راه جا روعه تبارك الله. هانتوما جا غزال، شوفوا تبارك الله كيفاش جا. هانتوما هذا راه كانت لبساتو واحد الموديل، كانت صيفطاتو ليا لابسه هذيك اخت حكيمي، لابساه في واحد ال vert fluo، تنقولوا ليه حنا pistache ولا vert fluo، لابساه. ايوا فهاد ال bon cassé تا هو جا غزال. هانتوما السليته راه هابطة حتى لتحت، فيها هاد درت ليها في اللور بحال هكذا، وباقي غادي يتنبت ملي ترصع بالحجيرات، راه بغا يجي روعه روعه. هانتوما بقى داكشي تبارك الله تابعه التنبات، والسليته راه هابطة مولاتو تبارك الله. هانتي طويلة هكا شوية شي متر كدا وخمسين، طويل. السليته راه هابطة حتى لتحت. هانتوما السليته كيفاش جات غزاله تبارك الله، وجات في الكميمات. هانتوما السليته في الكمام، كي قلت لكم هادشي ديال السلاتي راه ما عمرو تيمشي ولا تيدموضا، ديما تيبقى حاضر ناظر. هانتوما والتواتا الصم بيض مع ال blanc cassé جا من داكشي رفيع والله العظيم اللي جا غزال. هانتوما البنات جا روعه تبارك الله، ومني يتنبت ويتخيط بغي تدوبلو دوك الضفيرات، بغي تخدم بالضفيرات مدوبلين البنات، بغي يجي غزال بالصحة والراحة لمولاتو. وتبعوا البنات الفيديو حتى النهاية، راه باقي فيه ما يتشاف البنات. السلام البنات، هانتوما هاد القفيطين تا هو شوفوا كيفاش جا، تبارك الله ما شاء الله. هانتوما شوفوا اللوين كيفاش جا، هاد الصفر كناري، شوفوا كيفاش جا تبارك الله. هانتوما جاو لوينات زاهيين، بصحة وراحة للحسنة، بصحتك وراحتك ان شاء الله، يوصل لك بالصحة والسلامة حتى للرباط ان شاء الله. سلا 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 والرباط راه واحده. ها انتم البنات شوفوا تبارك الله كيفاش جا بالسريول القعده. ها انتم السريول كيفاش جا والفتيحات والخدمة صايرة دايرة البنات. طرز البلدي على حقه وطريقه، الحاجة البلدية راه ما عمرها تتموت ولا تتمشي ولا تديمونطا، ديما تتبقى في الاصالة ديالها. هانتوما تبارك الله اللوينات كيفاش جاو مبهجين وضاويين وضاحكين وناشطين. هانتوما البنات القفيطين جا معتبر، بصحتك وراحتك اختي، تلبسيه بالصحة والهنا ان شاء الله. يلا تبعوا البنات الفيديو، تبعوا البنات الفيديو، ديروا ما تنساوناش من like، واللي اول مرة تيشوف القناة يشارك باش يوصلوا الجديد، ويفعلوا الجرس البنات باش يوصلكم اي فيديو رميت يوصلكم. يلا بصحتك وراحتك اختي. هذا البنات جلابه في الخضر، شوفوا اللوينات تبارك الله تاهما كيفاش جاو. هانتوما البرونز والصفار الموف، جات في الكمام وجات هكا في الضوفات بجوج، بهذا الشكل هكا في الضوفات والبرونز. اللوينات جاو معتبرين. هانتوما اللوينات كيفاش جاو، هانتوما نقرب لكم باش تبان لكم مزيان. والقب السيدة اللي فصلاتو جات هذيك الملاقيه في القب، درت لها فوق منه هاد السليته هكذا باش ما تبانش لها هذيك الملاقيه. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم البنات، وما تنساوناش من like البنات، ديما تنفكركم ب j'aime البنات. يلا تبعوا الفيديو حتى الاخر، باقي فيه ما يتشاف. هانتوما شوفوا الخضير كيفاش جا تبارك الله. هانتوما.